نقول حق زبيده؟ لا اخاف ابوي في شيء لا سمح الله ونعتفس زياده. خلنا ننطر شوي. يلا شوف على راحتك. بسم الله الحمد لله. هاي يبا ايش قالوا لك؟ ما كل العافيه ان شاء الله، ما كل العافيه. وهو بس الكوليسترول مرتفع عندنا شوي. ويا حبيبي يا عالفيني ولا فيك. لا يبا لا الله يخليكم لي. اجو عافيه عمي. الله يعافيك. ما نشوف شر ان شاء الله. مشكور يا ولدي يا عصام. شوي شوي. تصبحون على خير. حياك حياك يا صاحبي. حياك. يبا اوديك؟ لا يبا لا لا عطني. انا اوديك يبا؟ لا لا. يبا حبيبي من ضمنك لك الله يخليك. ان شاء الله. لا تخافون لا تحاتون انا باخذ حبوبي بنام. روحوا ناموا روحوا ناموا. خلي ياكل زين ويدير بال على صحته ما يشوف شر. يلا ناموا ناموا. دشي تعالي. اذا تبيني اسامحك صدق لازم تسوين شغلتين. اول شيء ابوي يسامح زبيده صدق ان هي ترفع الضغط بس الله ما يرضى بالظلم حرام اللي صار فيها. والشيء الثاني